ناكل، انا ناكل، راني جيعان. عطوني ناكل. ايوا بسم الله. Goût. مولا يا توانا. اللهم اني صايم. مرحبا بكم خوتي. Partagez là, partagez. Partagez خوتي، partagez. تبع الخاصية، تبع تبع. اللي شاد روحي بقى زيد تقدر قديها. حتى مول الجربة. الله مول الجربة. الله. اخينا الطيبون العالمية. خذ حمود. انا يسافر، انا تاخذ. دار جاهز يعني. انت تشت 500 تحديده كبيرة. بالك المجاهد حمود. بعد ما انا طلعوا ثلاث ايام 2008 طلعوا ثاني تاع العيد والله بعد ما لا 2008 2008 انا فات تاع العيد، فاتني la promotion العيد. هاي السلعة قطع لي حطي السلعة. ولا طيب ولا مازال 177 حمودي. انا 200 300 خوتي لحقونا 200. هاي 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 خوتي. 77 طيبوني يا خو. شفنيكم بولولو. 192 201. زيدوا زيدوا. هيا هيا. زيد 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 زيد. هيا طلع طلع. هاد السلعة ماشي تاع 200. زيد زيد زيد. خوتي حمودي ما يحبش 210. لا غير 1000 2000 3000. بدل ما ندير لكم موديل تحلوا كل موديل. Passer passer اللي خلط فيه اخينا passer. يا خو تحاول في وقت خدمة، دوكا وقت خدمة خو. هاي السلعة حمود. اسمع هاي زوج ونص يا خو باش يكون رقم واحد. عباك شنو كلمة رقم واحد؟ كلمة ثقيلة في الميزان. باش تكون سلطان الملابس، كلمة عظيمة سلطان الملابس. عرفنا باش تكون سلطان الملابس. سلطان الملابس ولا كلمة باش تقول لنا رقم واحد في الجزائر خلص تكمل فيها اخويا. ماشي سمانه وتهبط سمانه هبط نيدو. ماشي سمانه ايمن هبط نيدو. ماشي سمانه وتحبس. عباك كلمة رقم واحد خو. خلاص خليها خليها. شنو عيطوا؟ هذه هي. او يخدم او بحث. قال لك يا بوطاس. زيدوا خوتي زيدوا زيدوا طلعوا 378. ما نعرفهاش والله ما نعرفها. 400. هاي هاي. كان السبع والحمار في الغابة، قال كان السبع والحمار في الغابة. قال لك السبع كان يمشي، قال شنو الحمار؟ السبع كي شاف الحمار كوف روحو كمل قباله. الحمار واش دار في بالو؟ قال ياه، قال السبع خاف ليه باش يهضر معايا. قال دوك نتبعو نروح ناكلو شنو اليوم ملك الغابة، فاهم خو؟ السبع يمشي شاف الحمار يجري موراه، السبع كوف روحو بدا يجري دار القصة. السبع يجري والحمار يجري موراه، السبع يجري والحمار يجري موراه، فاهم خو؟ السبع يقول ما نشدو عنده ياكلو، خلاه. سبق واحد الشخنه كيف دخل فيها، فاهم خو؟ دخل الحمار عنده، دخل كيف هذيك الحمار يا خو. قال لك غير شعل الضوء، غير دخل الحمار شعل الضوء، بقى معمرها بالسبوعه. انا بقيت نقول باللي حمار حمار يبقى حمار. حمار يبقى حمار. الحمار دوك يجي وحده. والله وجا اخيرا. يجي وحده. عجبتك هذه اخيرا. الحمار دوك يجي وحده. يعني باش نفس اخينا ماشي سهلة، باش تبع نفس اخينا، باش تبع اخينا تعيا. سبحان الله جاية. باش تبع اخينا تتعب، باش تبع انا تتعب بزاف، تتعب بزاف بزاف بزاف. اخا لو كان كاين عباد كيشتم انا كيما سبع هضروا فيا انا بصح ما نهضرش اخو، انا نسكت اخو. دوكا وقت الخدمة، وقت الخدمة بان فاهم خو، دوكا وقت الخدمة بان بيبي، دوكا وقت الخدمة. كيما باش دوكا وقت الخدمة اخو، ما تبانش وقت الخدمة. C'est bon خو اخو. خلوا قالوا السبع، قالوا قلت لكم الحمار يجي وحده اخو، يجي وحده يجي وحده اخو. يجي البوري اخو. يطلع هكذا. يطلع جو البوري اخو، كان بالبوري، كان بالبابا، كان بالبابا طلعوا البوري. لا لا اخينا تشلبه تشلبه. يمشي هذا. موديل كاع واحد. واه دارك يا. موديل كاع واحد تاع ال champion. واعرة. deux modèles، deux couleurs ولا كاع كيف كيف؟ محمد. ده كله. طيب خوتي، السلام عليكم، مرحبا بكم. قال لك 406 تبقى 406، اخينا يبقى اخينا، اخينا يقعد اخينا. لحقونا الف خوتي، اخينا يبقى اخينا، رقم واحد يبقى رقم واحد. اخينا سلطان الملابس بدون منافس، يقعد سلطان الملابس، اخينا يبقى اخينا. يا promotion، قال له والله ما درك، روح. ابات كوتش مو حبات ابات كوتش خو كاع موديل. خوتنا Springfield، خوتي لحقوا، زيدوا partage، زيدوا partage، زيدوا بارطاجينا خوتنا. ماشي تاع 1000، تاع 2000 هذه. زيدوا خاوتي، لحقوا انا افني ماريو. خاوتي tricot Springfield هذا، خاوتي tricot Springfield هذا، السلعة راهي بدينا نبيعوا فيها في رويبه اليوم. هاد السلعة خاوتي بدينا نبيعوا فيها في رويبه اليوم. السلعة هذه اليوم بدينا نبيعوا فيها في بليده، مشى لي ما شاء الله. غدوه ان شاء الله نبداو نبيعوا فيه في دويره، ونطلعوا البوزريعه غدوه، وفي القبة غدوه يبدا يتباع في خمس حوانتنا ان شاء الله. وغدوه ان شاء الله خوتي راح يدخل سروال طوكيو مع le châle غدوه ان شاء الله. بدمان غدوه ان شاء الله يدخل عندنا طوكيو و le châle غدوه ان شاء الله. وغير غدوه عندي سلعه، عندي طومي في خاوتي، مون خاوتي خليها في النيه، السلعة عندي سلعه خاوتي. هذوك اخيرا partager لي خوتي. قال لك السبع يقعد السبع خويا، قال لك السبع كي ما يهضرش معاك ما تبقاش نغلبو، خلاص راك فاهم. دوك قال لك السبع كي ما يهضرش معاك، كي كوف روحك كي ما يهضرش معاك ما تبقاش نغلبو، خلاص اخو حبنا لحم نغلبو، ما تقدرش خويا. اخو السبع يقعد سبع خويا، السبع يقعد سبع اخينا، اخينا سبع يقعد سبع اخينا خويا. اخو تبع اخينا تتعب حبيبي، تعبك بزاف اخينا، تتعب بزاف خو. وانا سلعه دوكا في رمضان ومن رمضان، هذا هو ال rythme تاعي من رمضان، هذا هو ال rythme تاعي من رمضان، هذا هو ال rythme تاعي من رمضان، كل يوم سلعه جديده. شو يبرد مليح، ما قتلكش؟ ايه خسارة عليه، دوك نحيد دوك نحيدو درت له ديك ها زين زين. دوكا كي تحبوا ديروا promotion تاع، تحبوا promotion تاع فيستات، ديروها في ال 16 غادي يدخل يبرد، قولوا خويا البرد راه promotion، ها jamais تولي في الدار jamais. اخينا زهرتو، الله يحفظك خويا، يا ريت اخينا promotion تاع basket بليده وقتاش ان شاء الله خويا؟ اليوم تقلقنا في رويبه، مازال نقلق ان شاء الله. تحب تمرض عند اخينا، والله يا تعب لي، صدقني يا خويا كمال العزيز، انا يتبعني خويا، صدقني غير نمرضو نمرضو خو. انا في الخدمه، انا انسان خدام، انا انسان تاع ميدان خويا، انا انسان تاع ميدان، انا انسان خدام خويا، انا انسان خدام، انا انسان تاع ميدان. انا شو ديك شحال الساعه؟ 2:30 تاع الصباح، راني خدام، انا راني خدام، انا انسان تاع ميدان. دوك احتلف دوك السلعه، دوك نزعو، دوك الزنوع، دوك نروحو نزيدو نصفو سلعه. انا انسان خدام خدام، بالك الناس ما باش كاين في الليل، واش انا نديرو في الليل؟ انا انسان خدام بدمان، والله غير انسان يعرفوني الحمد لله، انا انسان بكري خدام حرات. وغدوه صباح تلقاني الله في بوزريعه، غدوه تلقاني الله في القبة ثاني تكون سلعه. خسارة عليك خويا محي الدين، خلينا ندير خلينا كاش promotion في القبه، اختكم من قبه راح نغلقها ان شاء الله. ما تقلقوش بك خوتي، ما تقلقوش بك ناس القبه، راني جايكم، كاينه مفاجاه، ما تقلقوش بك خوتي. انا ماشي تتحلس، انا ماشي نحكي باش نحكي. انا قلت لك نجي القبة نغلقها، نجي نحل في القبه، جيت حليت في القبه، قلت لك القبة نغلقها ان شاء الله، كيما القبة غلقتها. وقتكم من نزهيكم les promotions في القبه، ما كذبش، les promotions ديكم les promotions. وقتكم القبة مازال نغلقها قبل رمضان، قبل العيد نغلقها، مازال نغلقها القبة قبل العيد. القبة مازال ما فاجات لكم، مازال مازال. هاي السلعه، ها سلعه تاع دويره بك تاع لك خشين، ها دفق لي دفق لي دفق لي دفق لي تاع لك خشين، دفق لي دفق لي سلعه، دفق لي. شوف ياك la quantité خويا، السلعة تاع حانوت واحد تاع دويره بك خويا، سلعه تاع magasin واحد تاع دويره بك هادية. زيد دفق لي sachet الاخرى باش تفهم بك la quantité تاع دويره. هذه quantité تاع حانوت واحد، هذه quantité تاع دويره بك، هذا ما كان. Basket champion ما جبتوهاش، جبتوها باش تفهم هذه quantité تاع دويره، باش تفهم بك خويا. فرشها لي كاع اخينا كيما ريال Champions League. الله يحفظك خويا اخينا، وقت تحل في باتنا ان شاء الله، الله يعاونك اخينا. كاش بناج عندي ما خوتي، راهو دخل les pantacourts خوتي تعيدوا به، عندي pantacourt عالمي راهو داخل خوتي، خوتي عندي pantacourt عالمي غدوه خوتي، عندي خوتي قبل العيد عندي خمسة من خوتي، عندي pantacourt داخل، pantacourt عالمي تعيدوا به. عندي غدوه يدخل tricot le Shark، غدوه يدخل سروال طوكيو، عندي واحد البولو طوم يحكم promotion، مازال promotion عالمية في القبة ان شاء الله. ناس القبة ترقبونا، ناس القبة ندير لها الروت في القبة هذيك. ناس القبة باذن الله السميع العليم راح ندير لكم حدث تاريخي في القبة هذيك، اللي jamais ما صرا في القبة خويا. القبة باذن الله السميع العليم نروح ندير لكم حدث تاريخي. القبة باذن الله السميع العليم راح ندير لكم حادث تاريخي في القبه، jamais ما صرا في العيد الصغير في القبه. قلت لكم نجي القبة نغلقها، جيت القبة غلقتها خويا. فتحنا في بويره ان شاء الله numéro 10. خويا partagez الله ما تاع القبة اللي جاي في la preuve اخويا. passez passez اخينا زعما ماشي cassé. عصام الله يحفظك اخينا، وقت في قسنطينه ان شاء الله. بسم الله ما شاء الله. ابو يسرى بارك الله فيك حبيبي، باباك يسمحوا لي. حاشا زيد وقتاش دينا promotion في القش الشتاء ان شاء الله؟ اصبر الحق الشتاء ساهل. الله يحفظك ان شاء الله خويا العزيز. ناس عنابه، ناس عنابه، فيصل حبيبي، les hommes طيبون، الله يحفظك اخينا. وين راه ال marteau؟ ال marteau راه عند خويا عبد الغني، راني نقلي فيه ال marteau. ال marteau اسمعنا نخرجوا ان شاء الله. قلب قلب بدون marteau بدون قلب قالوا العروسة بعد ما حاجة عالميه. ال marteau سيكيتو تبدل كاع، ما تشوفوا ان شاء الله مفاجاه. ال marteau، ال marteau واحد اليوم لكم عليه فيديو ما عند خويا عبد الغني في سيدي يحيى ان شاء الله. واحد 2 jours لكم live عالمي مع خويا عبد الغني في سيدي يحيى ان شاء الله. ال Mont Blanc ديال عطيبو مسكين اللي خسر عليك سهيل. ها يا موحى يا ماها، ها يا ضرب المسمن وليدي، ها ضرب المسمن وليدي، ها يا ضرب زلابيه حبيبي بقى على خير. طغى عليهم خويا، انا نطغى بالسلعه دوختنا اخينا. promotion في تيا ان شاء الله خويا، فتحنا في قليعه ان شاء الله خويا ابو علام. اخينا السلعة وسومه بنينه، سومه بنينه وسومه الحنينه. حناشي اخينا خويا العزيز، اخينا خدام، انا انسان تاع ميدان خويا، انا انسان ميداني، انا انسان ميداني ميداني. انا انسان ماشي كسول، انا ماشي الكسل. كاين انسان هضراني وكاين انسان ميداني. وكاين انسان شتات حلساني يا شيخ، يا كاين شت حلساني، شت حسني، اسمع شت حسني، اسمع شت حسني، راهم على راسهم. انا تاع واقع، انا تاع واقع، انا وين راكم؟ وين راكم؟ وين راكم؟ يا شت حلساني وين راكم؟ في الميدان ما بدوش في الميدان، سنت في القباني. لا صح كي سبع الحمار ما سمعتهاش، عاد تعطي تاعي. قول نعاودها لك. كاين ما تاعنا خاوتنا مازال ما سمعوش، عاود احكيها. قال كان واحد النهار قال لك اختار لك السبع والحمار في الغابه. قال لك السبع الحمار كان يمشي يخرج في السبع. حمقش عليه هادي حمار. السبع كي شافو حاشاك الخاوتي، السبع كي شاف الحمار، السبع كوف روحو، لعبه زعما شافو زعما السبع كان شبعان. كما قبل كوف روحو، الحمار واش قال مع روحو؟ قال والله غير السبع غير مرك مني يا خو. قال والله غير السبع يا خويا خافني، قال السبع يخافني. قال دوك واش دار الحمار كي شاف السبع يمشي؟ قال دوك نروح ناكلو باش نولي انا سلطان تاع الغابه. السبع راه يمشي، شاف الحمار يمشي موراه، دار له كوستوه. قال لك شاف الحمار يجري من اللور، السبع بدا يجري له، راك فاهم؟ السبع يجري ولا الحمار يجري، فاهم خو؟ سبع لقى واحد الكهف دخل فيه. الحمار تبعو، الحمار غير تبعو شعلوا له الضوء، هذا الحمار غير شعلوا له الضوء لقى واحد السبعة سبوعه مستفين هكذايا، واش يقول لهم السبع؟ قال مش لكم الحمار دوك يجي وحده، يجي وحده، يجي وحده، يجي يجري يا خو، هذه حكاية تاع السبع خو، السبع نعاودها لك. اكبر خو، قالوا يجي وحده، جا وحده، خو قال مكتوب يجي وحده، يجي وحده. تسمى باش تبع اخينا، باش تبع اخينا تتعب بزاف، باش تبع اخينا تتعب خويا، باش اخو. اسمع، سما واش فهم الخلاص، واش فهم؟ سما اخينا كي ما يرجعلكش. ماشي question زعما مرقم، انا خليك ما نرجعلكش، انا كي ما نرجعلكش. شور كيما سبع، راك فاهم خو؟ هكا ما نحبش ناكل، بارك الله فيك، في السلعة على كل حال، في السلعة اخينا بارك الله فيك خو. parce que انا كان يهضر، اسمع انا بدمان، كي كانوا يهضروا عليا بدمان، انا كي نهضروا عليا انا كنت ساكت، انا كي نهضروا عليا انا كي كانوا يغتابوا فيا ويدخلوا لي امور شخصية، كي عبوك كيحكوا علي اخينا ما كان والو، اخينا في سلف والو، واخينا يخدم عند الناس، كي ما لحقوليش بداو يحكوا لي، بداو يحكيو كيما كي سياو في الميدان ما قدروليش، في الخدمة ما قدروليش، في اي حاجة ما قدروش فيها، ولا يهضروا لي بلسانهم، كي ما قدروش ولاو يهضروا، بصح انا انسان تاع ميدان خويا، وانا تاع ميدان خويا. انا كي كانوا يهضروا، انا كي كيهضروا، انا كي كانوا يهضروا، انا كنت ساكت، كنت نخدم خويا. دوكا بينوا لي خدمة خويا، او الحق رمضان بين خدمة في رمضان، بينوا لي خدمة خويا، خدمة كاع في رمضان خويا. تبيع حوايج، عندك حانوت حوايج، عندك حانوت حوايج، ما بنتش في رمضان تهدرش، ما لبست الشعب في رمضان ما تهدرش، ما زهيت الشعب ما تهدرش. اسمع اسمع، الشعب ما لبش ما تهدرش يا خو، ما لبسش الناس ما تهدر، ما بنش في رمضان ما تهدرش، ما عندك سلعه ما تهدرش، اخدم واسكت يا خويا، اخدم واسكت، ربي يعاونك خويا، اخدم واسكت خويا، اخدم واسكت خويا. تهضرش، ما تهضرش خو، ما تهضرش على السباع. السباع يقعد السباع، السباع بقبل يعطوا له غيلاس، تحية كاع اسمهم غيلاس. السباع يقعد سباع، والله غير السباع يقعد سباع. السباع شوف السباع حتى يكبر عنده هبه تاعو اخو. قال لك انا حبيت يولي سلطان الغابه، حب ياكلو مسكين. جاي يجري، جا وحده جاي يجري مسكين. يا خويا امين فراج الله يحفظك، شعبان سلام، ناصر هبلتك الدنيا يا ربي. انا والله ما هبلتني الدنيا يا خويا، والله غلط فيا انا عزيز، والله ما هبلتني الدنيا يا خو. والله الحمد لله ربي موفقني، الحمد لله نصلي صلاتي كاع في الجامع، انسان خدام الحمد لله. والله ما هبلتني انا الدنيا، والله ما في قلبي يا خو، انا الدنيا في يدي هاكا نرقها تروح. والله ما تعرفني مليح خويا، راهم يخدموا معايا كاع يعرفوني واش نسوى خو. الدنيا والله ما في قلبي الحمد لله يا ربي، الحمد لله. خلينا ندير الحمد لله ندير possible تاعي باش نصلي صلاتي في الجامع، possible تاعي باش ما ناديش الناس، انسان خدام الحمد لله خو. خاطيني مشاكل، خاطيني دعاوي، الحمد لله يا ربي، هذا من فضل ربي، انا ما كان والو خو. والله ما هبلتني الدنيا خو، الحمد لله الحمد لله يا ربي. انا الدنيا شتها صغير خويا، 20 سنة يعرفوني صحابي، انا 19 كان عندي رزقي خويا، يعرفوني كاع 19 كنت بحانوتي خويا، الناس كاع تعرفني خو. 19 كنت voyage، الناس كاع تعرفني خو. 20 سنة ولا كنت 20 سنة ولا كنت voyage خو، 20 سنة كنت بحانوتي بكروستي، الناس كاع تعرفني خويا. الدنيا والله ما داتني طيب، والله الحمد لله ولاد حمدي كاع يعرفوني خو، ما كنتش ما يعرفنيش خو الحمد لله. 20 سنة كان عندي حانوت تاعي، كان عندي كروستي بوحدي، 20 سنة كنت 20 سنة كنت شاري كروستي على اسمي، شريتها بدراهمي، والله ما شراها لي بابا يا خو. 20 سنة والله العظيم كنت شاري كروسه بدراهمي، والله غير والله ما شراها لي بابا، غير شاريها وحدي 20 سنة. زاد يعرفوني كان عندي كومبيس، كان عندي شوفر، كان عندي كومبيس شيفرولي بولو الحمد لله كادي. فاهم باش 20 سنة تكسب بولو، باش 20 سنة تكسب، كاين ناس كاين ربي سبحانه رازقها. لا 19 صغير انا كان عندي كروسه الحمد لله. ماشي تقول لي الدنيا دي، انا الحمد لله الدنيا دي ماشي في قلبي الدنيا دي الحمد لله، والله غير في يدي، والله غير بكري لبست خرجت voyagé ت كليتي الحمد لله. الدنيا دي ما تخلعني يا خو. donc الانسان يدير possible تاعو باش يعاون خاوتو، يفرح الناس، يعاون زواوله، يفرح خاوتو، يفتح على فاهم. انا نقولوا بك قال لي جور دات الدنيا ديالنا، الدنيا والله ما داتني الدنيا هذه الحمد لله يا خو. رامي خيار خويا، رامي حبيبي، رامي خيار خويا على كلامك حبيبي. رامي يريد حومتي، واش بك رامي تاع الحومه تخلعنيش يا خو. رامي خيار ال commentaire تاعك صافي. غاف كونستانتين راك زعيم الله يحفظك، اخطيني غاشي حكي مفيد. اني معك اخطيني غاشي خوتي. شكون حنا نحكي له حكاية تاع السبع، يقول لي اخويا كتبوا لي حكاية تاع السبع، كتبوا لي ولا نحكي هكا. وشنو هادي؟ الله يهديك يا الله يهديك يا الله ربي يغفر لكم يا والله ربي يهديكم يا وشنو والله ربي يهديك. القبة في الليل باش نرقدوا. تاني صغيرة تاني جا. ان شاء الله. sixième magasin. والله غفران هذو، والله غفران خوتي انا خاطيني. باش نرقدوا بها على بالي خلاكم تقولوا له في الليل شوف اخينا تحت على بالي. ربي يهديه مع اخينا الخدمة هذه. او جاي السادس. مع اخينا. وليدي وجدهم وجدهم وليدي وجد وجد. قبه قريبه sixième magasin مع اخينا ترقد مهني. ما كاينش اسمع، ما كاينش المياه في الليل، ما كاينش الشماخ وليدي، هاي وليدي هادي تكسب. ما كاينش العرق خويا. والله sixième magasin. شي اخينا. حمودي احنا نحطوها لهم هنا. هاي خوتي هذه هذه دليجو ابا، هذه يحطها في القبة دليجو تاع دويره. دقيقة دقيقة، حلت تاع دويره، بوزريعه، بليده، رويبه، القبة وسادسه او جاي يعني ابراهيم هذا ان شاء الله قريبا ان شاء الله، السادسة وجاي قريبا ان شاء الله السادس. دويره cinq magasins، عاودي عاودي cinq magasins. Premier magasin، deuxième magasin، donc واحد البلاصة غادي فيها circulation بزاف، بلاصة هذاك انا جاي تما قريبه، جاي فيها هبط على الهبطه. حنا تما كاين غابه، كاين des salons بزاف، بلاصة شابه هذيك. قريبا ان شاء الله، ما قعدش بزاف. هاليك 1 2 3 4 5 الفروج. خوتي خوتي، هنا غير تولي بيضة خلاص. هذه في القبة خوتي، نجيبها له. هذه في القبة ان شاء الله. هذه كي ندير promotion في القبة خرجوها له. هذه 1000 درهم، coupe du monde هذه champion. Champion. يعني يردوا هذه. يا ودي مازال مازال، والله غير مازال ما شافوا والو، مازال ما شافوا والو، اصبر شوف. تقدرش، ما تقدرش. انا كي كانوا يهضروا علي انا كنت ساكت، ما حبيتش نهضر خويا. انا دوك نعت لك الخدمة اخويا، دوك نعت لك الرجال، دوك نعت لهم الرجال، دوك نعت لهم الرجال، دوك نعت لهم الرجال كيفاش يخدم. يعني نعت لهم الرجال في التجاره، خدمة كيفاش كي يجيو رجال تفهم الخدمة كيفاش خويا. ما نهضر والو دوك انا يا خو. ضحكتني بس ما كان وجعتني هي. باش خرجنا les modèles خو، سكوتيتو كاع سلعه. محمد خرجنا كاع S، انت باش تشوفوا les modèles عباك خرجونا ديرهم كاع في les cintres، خرجونا كاع S ايمن، ديرهم كاع في les cintres ايمن، هذوك les cintres gonflés هذوك. ها بعد ما الله يهديك يا اخو، صح شوف 1 2 3 4 5 sixième قريبا ان شاء الله. انا ما نهضر والو، انا ما نهضر والو دوكا خويا، انا دوكا ما نهضر والو. انا كي نخبط يفهم beaucoup، انا كي نخبط يفهم beaucoup choses. انا دوكا ما نحكي والو دوكا، يعرفوني بلي انا انسان ما نحكيش. انا كي نحكي نطبق، يعرفوني انا كي نحكي نطبق. انا كي نحكي ماشي تتحلسن طبعا. انا كي نحكي، انا كي يقول لك نجي نجي، انا كي يقول لك ندير ندير، انا كي يقول لك سلعه سلعه، انا كي يقول لك promotion promotion. انا ماشي نحكي باش نحكي، يعرفوني كاع الناس خو. انا انسان تاع ميدان خويا. زين هاك اللي كوش زين premier modèle خوتي من S double XL، حبه 2500. هذا اليوم فريبه مشانا ما شاء الله، وفي بليده مشى لي ما شاء الله. غدوه نبداو نبيعو فيه في حانوت تاع دويره خوتي. من S double XL، من S double XL، ندير له من S double XL. صح وليدي، زين زين. Troisième modèle. من S double XL، زين. مازال مازال سلعه، مازال سلعه، ومازال ومازال. من S double XL، زيد. صح وليدي. حناشي خويا نبيل العزيز، les couches ماشي اخينا بالعرق، صار عليك خويا خالد بالعرق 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 عند اخينا، بالعرق عند اخينا بالعرق. شو مبروك يا هذا السعيد هذايا، مبروك هذا السعيد، مبروك هذا السعيد. نكون نسوف خويا، تقدرش خويا اخينا تعبك في الحياة تاعك، الحياة الشخصية، الحياة المهنية، الحياة المعنوية. زاد هاي من S double XL خوتي، تريكو تاع عيد، وغدوه تدخل طوكيو مع دوشه ان شاء الله. Les couches خسارة عليك خويا امين، اخينا حقار تاع اسعار، خسارة عليك خويا امين. طوكيو يكون غدوه، ماشي طوكيو خويا بن هني عبد الهادي، طوكيو يدخل عشية، باش ما نديرش كلمة. انا دوكا نقت طوكيو، شوف بن هادي انا تعرفني كلمتي راس مالي. طوكيو يدخل غدوه ان شاء الله، الوقت والله ما على بالي exactement. شوف طوكيو لا غسل اليوم جبناها السلعة، تلحقنا السلعة هذيك غدوه ان شاء الله، لحقنا السلعة اليوم، غدوه ان شاء الله السلعة. شوف تباني غدوه، تباني غير في les vidéos دامك، غير في les lives، باش ما نديرش كلمة نقول لك الصباح، تباني غير في les lives. هاولي خادي كلها واحدة اخرى من S double XL. وكش ديروا ايمن اسطاليو تما تباني بها اسطاليو الفوق 6 les modèles ب les tailles S M L XL كاين double هذا ما كاين معاه. هادو كاع تصايب ب les tailles. دبروا راسكم، دبروا راسكم الله يسعد، ديروا واش حبيتوا، دبروا راسكم. طيب فوق انت منا لا ما جينيش انا. حمودي خويا يا مات الحراش او كومبيس حبيبي خويا يوسف، خو يوسف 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 ما عرفتكش يا خو، الحراش وكومبيس الله غير صح يا خو. تعرفني يوسف حبيبي. شحال تريكوت اخي ناخذ واش كاين promotion في رويبه ان شاء الله تبع يوسف. لا يوسف لا عرفتك، يوسف لا عرفتك يا طيبون. يوسف تاع يوسف ça va يوسف لاباس، لا غير عقلتك خو. هذا يوسف، هذا يوسف يعرفني من 2010، هذا كنت قاعد تما في الحراش عنده يا خو. Ça va يوسف؟ واسم بلاصتك كيما حرس 2010. يوسف كان يوسف كان بوك اسمها حومتك، كيما زميلي تدخل اسمها حومتك، اسمها راح لي اسمها حومتك يا اخو. اسمها حومه، اسمها حومه كيما زميلي تدخل، زميلي تدخل السبيطار، تدخل على droite تاعك الحومه هذيك. وشنو؟ trois caves. وين؟ trois caves، trois caves واقيلا. اخينا ديالنا promotion ايرماكس ان شاء الله، ان شاء الله كي survêt سومطريه، survêt خوتي، survêtement سومطريه ليلة العيد نخبطكم promotion عالميه، survêtement سومطريه زاد. هاي يعرفوني انا، يعرفوني باللي اخينا زعيم، يعرفوني. ليلة العيد نخبطكم promotion عالمية في ال survêtement، تعرفوا باللي اخينا زعيم، تعرفوني بكري بلي انا انسان زعيم خوتي، ماشي من اليوم. زعما كاع في ليسانت يا خو، هادو كاع هادو كاع هادو كاع. جيت تقولي شي ال champion تاع دويره خوتي، ال champion هذه اليوم دخلتنا في دويره، دخلتنا في بليده، دخلتنا في حانوت تاع رويبه، دوكا في دويره. غدوه تدخل قبه، غدوه تدخل قبه وبوزريعه ان شاء الله. بعد ما محمد trois caves، نحيي بزاف خويا يوسف، نحيي بزاف الناس trois caves. هذا يوسف صح، هذا يوسف، هذا صح يوسف صح، هذا صح صحيبي، هذا كان صحيبي من بكري يا والله صح، كنت نقاري عنده في trois caves les hommes يا والله صح. يوسف قول لهم لي اخي انا قديم في الديكانس، قول لهم خويا هذه صلاك نقاري عندي في 2009 2010 2011 والله صح يا اخو. يا مت يعني كنت نقاري عنده، يعرفني يوسف. بصح طبعا تلاقيت مع جا عندي، تلاقيت مع في دويره، bien sûr نشفع عليه، الناس من نشفع عليه، كان هو وخوه يسكن في trois caves، هو ثاني وليد famille بزاف ناس منها. لا خرج باك champion. دوك نديرهم كاع فيديو. ها خذ 10 موديل، هاولي زاد 11 موديل، زاد 12 موديل تاع دويره باك خاوتي، سيره تاع دويره. 13 موديل، 14 موديل، زاد 15 موديل، والله لازم شوفوا فينا 15 موديل، زاد 16 موديل، زاد 17 موديل، زاد 18 موديل. حاليا الله يحفظك خويا اخينا 19 موديل خوتي في دويره. عندنا 20 موديل في spring fit، حبه 2500، زوج حبات 405. هذه السلعة خوتي، السلعة راهي في دويره، السلعة راهي في بليده، بدينا نبيعوا في اليوم في بليده، السلعة دخلتنا في بليده بدينا نبيعوا فيها، السلعة راهي في رويبه، دخلنا اليوم في رويبه بدينا نبيعوا فيه، والسلعه راهي في دويره. غدوه صباح نبداو نبيعوا فيه في بوزريعه، وغدوه صباح نبداو نبيعوا فيه في الحانوت تاع القبة ان شاء الله. محمد شو اللي شوبك champion حبيبي؟ ال champion هذه في بليده بدينا نبيعوا، دخلت اليوم في بليده وفي رويبه، دوكا راه في حانوت تاع دويره. ها خوتي السلعة هذه قبل رمضان هي عندي، الناس باش تعرف السلعة هذه قبل رمضان هي عندي، السلعة هذه اللي مش خرجتها باش الناس باش تعرف برك. اخي انا زعما سبقوني في السلعة، السلعة هذه خوتي، السلعة هذه خوتي قبل رمضان وهي مخبيه عندي، اليوم مش خرجتها. على بالهم كاع واش كان السلعة هذه قبل رمضان اللي جبتها انا السلعة خرجها في وقتها. انا déjà نقول خوتنا السلعة خوتي قديم اخينا، وقال لك هذا يوسف، قال لك قديم اخينا في التفياش ماشي تاع اليوم، ربي يوفقك العزيز. يوسف حبيبي هذا يوسف كنت قاري عنده في 2010 والله العظيم كنت قاري عنده يا اخو. هذا يوسف يعرفني مليح مليح، يعرفني يا اخو ربي يحفظه، ونحيي بزاف les trois caves. يوسف نموت عليك يوسف، كش نخصك ارواح يجي يقول لي ما يعيطوني، ما كاينش كاع مشكل. زاد عندنا هاد ال champion خوتي، ال champion هادية هادي يعرفني كي قبل ما نكون اخي، يعرفني قبل اللحية هادي، يعرفني والله يعرفني قبل على بالو واش كاين يا. زاد عندنا هادية، هادي champion، هادي سلعه تاع دويره خوتي، هادي سلعه تاع magasin تاع دويره خوتي. السلعة دي غدوه ان شاء الله تدخل في خمسة محل، غدوه تدخل في محلتنا. السلعة راهي في دويره وراهي في بوزريعه، راهي في رويبه بدينا نبيعوا فيها، وطلع اليوم طلعناها البليده بداو يبيعوا فيها، غدوه نطلعها الحانوت تاع بوزريعه وحانوت تاع القبة. باش يعرف خوتي السلعة دي قبل رمضان، يعني باش يعرفوا بلي التجارة هذه فن ماشي فن. التجارة هذه خوتي عندي سلعه اللي خرجها في وقتها، اللي سلعه خرجها في ماشي question انا سلعه نخرج خوتي، انا سلعه نخرجها في وقتها، انا كل سلعه كنت نخرجها، كاين سلعه تخرج في وقتها، كاين ماشي الناس تخرج سلعه قبل وقتها، كل حاجة تباع في وقتها، كل حاجة تباع في وقتها. دوك نمد لك مثال باش تفهم بك، تريكو ايلاس، تريكو ايلاس دوك نمد لك تريكو ايلاس، دوك تريكو ايلاس دوك نمد لك مثال. انا تريكو ايلاس هدايا عنده واحد الشهر هو من الحق لي تريكو ايلاس هدايا، كي دخل رمضان درت له عليه فيديو، انا قادر ندخلو في رمضان نبيعو، انا نعرف كنت ندخل في رمضان ما يمشيليش كيما دوكا، فهمتني خو؟ فاهم خو؟ انا تيكو ايلاس عبالي عندي les modèles شابين، حاجة نقية، دخلتها في وقتها، دخلتها سمانه قبل العيد، خلاص ولا ما خلاص؟ خلاص ولا ما خلاص؟ بليده قريب يخلص، بوزيعه قريب يخلص، دويره القبة قريب يخلص. بصح انا كون زعما دخلتو، زعما دخلتو كنت دخلتو ملي بدا رمضان ما يمشي ليش، فهمتني يا خو؟ انا نقول لهم التجارة هذه لازم تفنن فيها، التجارة هذه فن ماشي عفن، كيما نمدك العام اللي فات. كي دخل الشتاء كانت سخانه، الناس بدات تدخل في الفيستا، كان سخون الحال، ما مشات لهمش. انا فيستا كنت مخبيها، شفيت فيستا باش كاع ندخلها انا، قلت فيستا ولا ما ندخلها في سخانه. بعد واش درت انايا؟ هما واش يصرى automatiquement، انت كي يدخلوا client فيستا في سخانه، في وقتها في الشتاء وكان سخانه، دخلوا فيستا، client في راسو كل ما يجي الحانوت كيشوف ديك السلعه، راك فاهم؟ بارك الله فيك. بصح انا الفيستا هذيك غير بديت حد دخلتها في الشارع اللي فات، غير بديت حاب ندخلوا في سلعه خلاص سنة كاع ما سلعه. انا نقول خوتنا عمرك ما تخلق سلعه، كل حاجة تخدمها بوقتها، كل حاجة تخدمها في وقتها، ماشي c'est pas donné. نقول التجارة هذه يا خوتي فن، فن التجارة دي فن، ماشي عفن، ماشي جبت ترينيكس اصطالي وخلاص نبيع وندفيد، لا لا خويا، كل حاجة تدخل في وقتها. دوك انا ما قدرتش نخليك زعما دوك نخليك فيستا في août، impossible خو، تدخل في وقتها السلعه. كل انسان، انا نقدر نقول كل انسان وال domaine تاعو، كل انسان وال métier تاعو. انا ال métier نخدمو، كبرت فيه، نخدمو من قلبي، كنخدمو نفنن فيه. دوك مثلا خوتي انسان يخدم ال fer forgé، يخدم الحديد، زعما يقولوا soudeur، كي يخدم لك باب، الانسان يخدم على الفايده، والانسان يخدم لك يحب خدمته، ماشي كيف كيف. كاين الانسان خوتي كيحب خدمته يخدم لك poignées شباب، يخدم كاع فيه شابين، يعرف يخدم كيما يقول لك خدمته، كيخدم يفنن فيه، كيخدم حاجة شابه يفرح من قلبه. انا هكا خوتي، انا خدمتي خوتي كي نخدمها ونبيع سلعه شابه خوتي، ونخدم حاجة نقية ونجيب لك سلعه المشتري تاعي نفرح بها اكثر من المشتري. السلعة تاعي خوتي نكشف عندي سلعه شابه نفرح بها اكثر من المشتري. انا خوتي انسان نحب السلعه، ليس خدام، انا خدمتي نحبها الموت عليها، انا خدمتي صح نعشقها. ما يقدرش يفهمني خوتي غير الانسان صاحب ال domaine تاعي. دوك انسان خوتي يخدم كيش عارف métier يحبه، ما قدرتش نفهمو، يفهمو غير صاحب ال domaine تاعو. كيما انا خدمتي نحبها، كيما انسان plombier يحب la plomberie تاعو يفنن فيها، يخدم لك chaudière في الفن، يخدم حديد، يعرف يخدم. كي يخدم دار شابه يفرح. انسان يخدم صبيغه، كي يصبغ دار شابه يخدمها من قلبه، يخدم يحبها، يفرح بها، يفرح اكثر من مول الدار، يفرح بالخدمة تاعو. انا خدمتي كي خدمتي خوتي نخدمها من قلبي وربي، انا خدمتي كي نخدمها نتقنها، نخدمها vraiment من قلبي ونفرح كي نجيب سلعه شابه، نفرح ونفرح غادي صح، نفرح غادي خدمت الخدمة ديالي نحبها نموت عليها. هذا المحل تاع دويره خوتي ايلاس، خوتي ايلاس هذا واش قاعد خلاص لنا كاع، دخلنا من quantité طاكيني خوتي مازال دخلنا الطاكينه، دوش عندي الطاكيني خوتي مازال شاف فيها خير، تدخل طاكيني جديدة ان شاء الله تاني champion. ما كاينش مشكل، ما نحبش نقول لك السومه parce que انا عندي بزاف عباد تابعه تاعي، نقدر نقول لك السومه غدوه يجيبوا ترينيك champion يخسروا 50 عليه باش زعما يبيعوا رخيص عليا، parce que خاوتي التجار تاع دوكا الا ما رحم ربي ما راهمش يبيعوا اسوام باش يفرحوا الشعب، ما راهمش يبيعوا خوتي باش يزهيوكم، ما يبيعوا سكارة في الاخيرة، يجيب اخينا سلعه نجيبها نقصها باش ما يرخيص عليه. مثل مثال الارماني، شكون باعوا مليون ارماني؟ باعوه مليون فاش؟ ولاش دوك الناس ولا تبيعوا مليون؟ في سكارة في اخينا، ولا بيعوا مليون سكارة في اخينا. صحنا اخينا. فهمتني؟ الناس تباش بسومه، ماشي باش يفرح الشعب، سكارة في اخينا. والحاجة هذه باش تحب، شوف شوف تبعني بيت الخدمة اللي كاع فيها نيه اخو، كي دير نيه باش تفرح الشعب ربي يبارك لك خويا، فهمتني اخو؟ جيب سلعه خويا، ما تنساش انا ندير لها سومه، ندير لها سومه مورايا، جيب سلعه خويا انت انويها صداقه، فرح الشعب خويا، ربي يبارك لك. وانا مادامني هنايا الشعب كاع يلبس معايا، ومادام كان اخينا السومات كاع يطيحوا، ومادام كان اخينا العصا لمن عاصى، ومادام كان اخينا المطرقة الى الراس، ومادام كان اخينا les promotions فرمنا ملي بدا ندير les promotions يلبس، ومادام كان اخينا promotion عالمية في القبة ان شاء الله قريب العيد، ومادام كان اخينا الشعب كاع يعيد معايا خوتي، ومادام كان اخينا هو اللي زهينا خوتي، vraiment نزهيكم، vraiment نحبكم ومازال نتفرح الشعب خوتي. هذا تريكو خوتي دور وين حبيت ما تلقاش تريكو تاعي خوتي، هذا حبه 250 الف، زوج 450 خوتي، تريكو تاع عيد تاع الانجليز، حاجة شابه خوتي. تريكو هذا خوتي تاع عيد l'affaire، دور وين حبيت خوتي، خوتي دور وين حبيت. كي تساوم تريكو بال col، كي تساوموا اتفكرني وترحم، اتفكرني وكتقول اخينا vrai les hommes و vrai بارك الله فيك. بنقول لكم والو دوكا خوتي، دور حوانت كاع خوتي، دور حوانت كاع، دور حوانت كاع، روح سوم كاع les polos خوتي، بولو معفون يقول لك 380، بولو معفون يقول لك 250. دور وين حبيت خويا، كل انسان ربي يعاون، بصح دور وين حبيت. كي تساوم خويا، كي تساوم تريكوات تفهم باللي سلعتي شابه وسومه تاعي شابه، وراك راح ترحم عليا وراك تقول اخينا يا خويا هذاك تيكو صفديك ليك، هذاك تيكو خرج يقوم مع الساعة تاعي، هذا مش ها خرج لي assorti هذاك داكشي خرج ياك هادشي سما باش تفهم خوتي باللي اخينا كي تساوم تعرف بلي السومه تاعي شابه، وتعرف بلي انا نبيع l'affaire، وتعرف بلي انا ماشي في حل مع الشعب. ملي بدا رمضان وعدكم وعد الحردين، تلبسوا tricot promotion في القبه، في رويبه، في بليده، في دويره، في بوزريعه، حتى يخلص الصيف. ووعد الحردين حتى خلاص تلبسوا غير l'affaire معايا وتلبسوا غير les promotions معايا، ما رانيش حابس الشعب كاع. يلبس مع اخينا. وهذه عيد خوتي كاع نزيكم وكاع تعيدوا، parce que خوتي اللي يحكم شاد الشباب اللي يحكموه مسكين، يحكموه يتقبوه مسكين. اسكالوب 300، كلش غالي، كلش خوتي. ما خوتي فاش تغيضك حاجه، كي خلص رمضان سومات يطيحوا. راسي يحبس انا يا خو. شهر الرحمه، شهر المغفرة يا خو، شهر الرحمه، نترحموا بيناتنا يا خويا. الزوالي ياكل، تفرحوا، ياكل ولادو. كي خلص رمضان سكالوب يطيح، كي خلص رمضان البصل يطيح. هذه حاجة ما تخش في العقل يا خو. ايه ما تقول، فاهم، هذه الحاجة ما تخش في العقل. كي يخلص رمضان السومات يطيحوا، هذه حاجة مانيش فاهمها. رمضان سومه، يخلص من السومه يطيح. والله ما صدقوني الا ما رحم ربي، والله ما كون رابحين الا ما رحم ربي، والله ما كان رابح خويا. نيتك مثلا رمضان باش تخدم تضرب الغاشي، والله ما ربي سبحانه ما يباركلكش. ودي في بالك بلي المال اللي ما تكونش فيه بركه، وصدقني شوف يخلص رمضان دخل 300 مليون فايده، والله غير تحك باش يروحوا لك، غير ما تامنش، كيش ما تسبنش كاع بيهم، ما تامنش خويا. تبي في حاجة قليله خويا، وربي يبارك لك خويا، ودراهم تشوف البركة فيهم خويا. تدخل، يرحمك الله، تدخل 500 مليون خويا في رمضان هدايا، صدقني يا ربي ما يباركلكش فيها، ما تحلكش البركة فيها خويا. تحك خاصك تحك باش يخلصوا لك، تحك باش يروحوا. انت ما تامنش، جو درهم الحرام يا شهر الرحمة يا خو، ترحموا بيناتنا خويا، شهر الرحمه. هذيك سلعه خويا. نهضر بزاف انا، انسان نهضر بزاف، صح هذا مشكل، صح نهضر بزاف. الله يبارك يا خوتي، نحبكم كاع في الله خوتي. دوك نديكم فيديو شوف كاين سلعه خوتي اليوم. صح انا انسان نهضر بزاف خويا، والله غير نهضر صح. يا هاني زين زين، انا نهضر قوستو طيبون صديق، وانا كنت في قوستو نهضر، ماكش قوستو. انا من ذاك كي يكون ماشي في قوستو يا والله غير اما نهضرها يا خو، نقعد ساكت يا خو. يكون هكذا انتيك نهضر يا خو، صديق حسب القوستو. ولا شوف كاين ترينيكس وليدي، هذه صحة تاع اليوم، صحة حبيبات. هذه نعتكم منها، هذه كان حبه باك. حبه كاع حبه. هذه خاودي، هذه دخلتكم منها. واش عندكم في حانوت كاع؟ 41 42 43. زين زين، هذه شحال هذه؟ هذه 41 حبه ثاني في دويره تاع دويره. زين بابا خلينا منها. زيد شوف هذيك الفرصة. هذه انا عندي ختها خوتي، شابه بزاف. شحال هذه؟ هذه 38. 38 خوتي. ها خوتي لو كنت بلاصة سركاله، كي كنت في واحد البلاصة فيها سركاله اللي بري يشوطوا. الله يحفظك خويا اخيرا زوج كيما انت، واحد اخرين غير يقولوا يغلقوا، واحد يخدم الخضرة. ان شاء الله كاين انا، كاين خويا ثاني حافظ الرحايا يخدم يا خو، شعبه يلبس معاه يا خو. الله ربي يحفظه، شعبه يلبس معاه خو. حافظ الرحايا ثاني les hommes وشعب كاع يلبس معاه، يلبس مع الشعب خويا وياكل معاه خويا. يلا ماشي كان ماشي في حال ثاني مع الشعب انا وهو ثاني. وكاين شوية كاين خادم ما يبانوش، ماشي نقول التجار كاع الا ما رحم ربي. كاين تجار تخاف ربي، كاين تجار مؤمنين، كاين تجار، كاين تجار vrai les زعماء. كاين الناس ما تبانش، ما يبانوش في المواقع. انا ما كاين ماشي كاين خاطي فيسبوك يبيع يفرح الشعب، وهذوك عباد ربي كاع يبارك لهم في التجارة تاعهم. بصح الانسان ي profiter في خاوته، الانسان ي profiter في خاوته في رمضان هذا والله ما ي avancer. علاش رمضان يا خو غير بصل 30 في رمضان برك، وكذا ما يكمل مور رمضان هي هكذا في رمضان يهبط. وعلاش يا خو، علاش يا خو، علاش مساكن، وعلاش مساكن، وعلاش profiter في الشعب، وعلاش يا خو مساكن يا خو. خوتي مادام كاين اخينا ينحي الغبينه على الشعب هدايا، ومادام كاين اخينا هو اللي زاهينا، ومادام كاين اخينا بالمطرقه خوتي للراس. ادخل الصف خوتي، ما تدخل الصف خوتي، يدخل الصف les genoux ب les genoux خوتي. حبكم كاع في الله خوتي. غدوه دخلنا نسلع في حموتنا ان شاء الله، وناس القبة ترقبوا ثاني promotion ان شاء الله عالمية في القبه. مازال تهلا في الناس القبه، مازال ما تهليت فيكم كما يلزم الحال. القبة مازال ما بردت قلبي، مازال تلبسوا promotion، ومازال يفخنا ربي سبحانه تعيدوا كاع مع اخينا ان شاء الله هذا العام ان شاء الله. نحبكم كاع في الله خوتي، جميع انسان صار مع دوكا les hommes، بارك الله فيه. دوك نديكم فيديو واش كاين السلعة تاع اليوم خوتي. دوكا خوتي نموت عليكم، نموت عليكم خوتي. الى صراو منا خوتي، صحة سحوركم، تلاقاو غدوه ان شاء الله. خوتي دوك نديكم فيديو شوف واش كاين السلعة تاع دوكا خوتي. متاكم les hommes، السلام عليكم خوتي، بارك الله فيكم.